السلام عليكم، صحة فطوركم وتقبل الله صيامكم. وجدتي الصابلي، وجدتي les gâteaux، يلا تحتاجي الكراميل، جبت لك كراميل ولا اسهل ولا اروع، ويلا نديروها مع بعض 5 دقائق. هاني بدلت لكم ال intro. مرحبا بكم في القناه، قناة نهيله للمبتدئات، اطباق لذتها في بساطتها. ما تنسونيش الاشتراك وال like والتعليق وال partage، ديروهم كاملين. يلا بسم الله نبداو. غتجيبي لي عبار، كاس، زلافه، كسرونه، واش بغيتي، كيله ديال السكر، يعني وزن واحد ديال السكر، وزن ديال الحليب. وهنا اني درت زوج معلقات ديال النشا، ولكن انا محتاجه الكراميل عجينه. نتيا غديري معلقه وحده، ماشي bombée بتاع النشا، انا محتاجته une pâte. نتيا غديري معلقه وحده في كاس ديال الحليب، عبار ديال الحليب، عبار ديال السكر وعبار ديال الحليب، غتذوبي فيه معلقه وحده ديال النشا وعبار ديال الماء طايب غليان، درجه الغليان. تكبيه فوق السكر، تحطي السكر فوق العافيه، فوق النار، هو يذوب غير على نار مهيله، خليه يتحرق باش ما يجيكش مر وتقولي لي من بعد ما قلتي لي. راني قلت ديريه وخليه يذوب غير بشوية حتى يعطيك داك اللون الذهبي. ما تشوفوش هنا راه مغامق لان اللون، لان التصوير الاضاءة شوية ناقصه، ولكن راه الضوء تيبينو بحال الذهب ما شاء الله. صافي، تزيدي داك الماء طايب وتبقاي تحركي، هو تيتجمع هو في الاول لان اختلاف درجات الحراره. غادي تخليه عاد ترجعيه فوق العافية حتى يذوب، غتبقاي تحركي بشوية بشوية حتى يذوبوا ديك التكتلات اللي وقعت لنا، غير بشوية غير بشويه، ما تخلعيش وما تخافيش، لان حتى انا كانت وقعت لي المرة الاولى ملي درت هكا وخسر ليا السكر، تجمع، يصحابني واش خسر، هو ما خسرش، وهذيك هي طبيعته. صافي، غير بشوية بشوية حتى يذوب. غتزيدي ديك الزلافه ديال الحليب، ديك العبار ديال الحليب. راني مسرعة الفيديو ولكن هكاك غادي نتبع لكم الخطوات. صافي، راه قريب يذوب، ترجعيه فوق العافية وتخليه. صافي، دابا تحركي الحليب ديالك وتزيديه. ها هو انا محتاجته ثقيل، انت غديري غير معلقه واحدة ديال النشا الا تحتاجي الكراميل. صافي، تزيديه وتعاودي ترجعي تدوري، يلا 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 حتى يعاود يعقد لك، هو غيتجمع لك même pas 5 دقائق، وضيفي له معلقه كبيرة ديال الزبدة. قلنا عبار سكر، عبار ماء طايب، وعبار ديال الحليب فيه معلقه نشا ومعلقة ديال الزبدة و une pincée de sel. الناس اللي تتبغي الكراميل بال beurre salé، انا ما تنلقاش ال beurre salé، تندير لها شوية ديال طريقه ديال الملحه، une pincée de sel. ها هو، شوفيه شوفي، 5 دقائق تحصلي على احسن كراميل وارخص كراميل، تحشي به الكاطوات، تعمري به les petits fours نتاوعك ولا les sablés ولا. ها هو وجد، ها هي المعلقة ديال الزبده، ها شوفي الطريقة ديال الملحه، une pincée de sel. صدقوني ولا اروع، والبنه اللي فيه ما خلقتش. انا محتاجاتو une pâte، انا محتاجاتو غنعجنو، على بها درت زوج مغارف. راني تنقولها ونعاودها، انت ديري غير معلقه واحدة نشا، غنكتبهم في صندوق الوصف. شوفي داك الكراميل alors كي يبرد ما شاء الله، ها هو يزيد يتجمع لي انا اكثر من هكا، انا محتاجاتو اكثر من هكا، غنحتاجو في une pâte. اما نتيا غتحتاجي غير معلقه واحدة ديال النشا الا بغيتي ديريه مثلا تعمري به les sablés ولا تعمري به، عرفتي، تحتاجيه في اي حاجه. صدقوني ولدي تياكلوا في الخبز، تيديروا للطلي اللي دان في الخبز. ان شاء الله يكون عجبكم وان شاء الله تستفادوا منه. نقول لكم ولا اروع الكابريس ولا غير، اسهل وابسط. نتمنى يعجبكم ونكون فدتكم كما استفدت انايا، وشكرا وتهلاو في ريوسكم.